دلوقتي اوكا واورتيجا من 8%. اكيد في ناس كتير بيجي وقت عليها وبتبقى عايزه ترجع لربنا، بس في حاجه بتبقى معاها ويفضل يقول لك انا هبدا من بكره، ويجي بكره يقول لك انا هبدا بعد، وفي الاخر مش بيرجع ولا بيعمل اي حاجه. اللي مخليك كده هو الشيطان، ومن كتر الوسوسه خلي نفسك هي كمان تبقى كسلانه انها تعمل اي حاجه خير. وفي الاغنيه دي بخلاف انك هترقص عليها، بس حبينا نوضح فيها رسالتنا. يلا بينا يلا. قاعد لوحدك كده سرحان، الشيطان يوزك في سكه شمال، يفضل يقولك العب يلا العب يلا وتلعب يلا العب يلا العب يلا العب يلا. عايز تكون صاحب مبدأ وتبطل الدراسة وتقول انا هبدأ، يجي الشيطان يفضل يقولك اشرب يلا اشرب يلا ولع يلا العب يلا العب يلا العب يلا اشرب يلا ولع يلا. كده ولعت نار كده خربت نار، حبة فوق حبة تحت حبة فوق حبة تحت، يمين شمال شمال يمين يمين شمال شمال يمين، فتلعب يلا. تبقى قاعد سامع الأذان، نفسك تقوم في حاجة منعاك، إبليس يقولك أنا وأنت أنت وأنا عايز هلس، خليك هنا العب يلا العب يلا العب يلا العب يلا العب يلا. الناس ايه الناس ايه اخر مرة اخر مرة يلا ايه يلا يلا ارفع ايدك ارفع ايدك وتلعب يلا العب يلا وتلعب يلا العب يلا. عايز العلاج من الكسلان، استعيذ بالله من الشيطان، افضل صلي لو غصب عنك، خليك مقرب من ربك عشان هيبقى الشيطان يقولك يلا بينا.